मैं क़ारी ज़ाहिद ऑनलाइन कुरान टीचर आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में आप सीखेंगे सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन में आयत नंबर 24 से आयत नंबर 36 यानी सूरत ख़त्म तक हर आयत को 5-5 मरतबा दोहरा कर पढ़ूँगा। इस तरह आप अपनी अदायगी भी दुरुस्त कर सकते हैं और अपना मतलूबा सबक भी बआसानी याद कर सकते हैं। तो फिर सुने, देखें और सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारिफ़ु फ़ी वुजूहिहिम नज़रतन नईम। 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 تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. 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 ومزاجه من تسنيم. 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 عينا يشرب بها المقربون. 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 إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. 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 وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. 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 وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين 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 فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون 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 على الأرائك ينظرون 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 هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون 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 صدق الله العظيم.